الترجي التونسي يفوز على النادي الأهلي الضعيف ب3 أهداف مقابل هدفين. الأهلي الضعيف يودع ربع نهائي دوري أبطال إفريقيا في القاهرة. بسم الله الرحمن الرحيم، أهلا وسهلا بكم في قناتكم الكورة تحت الضغط. النهاردة احنا بنحلل مباراة النادي الأهلي وفريق الترجي التونسي في إياب ربع نهائي دوري أبطال إفريقيا، عشان تبقوا عارفين إن مباراة الذهاب انتهت بفوز الترجي على الأهلي 1-0. يعني الأهلي يلزمه هدف عشان يلعب ضربات ترجيح مع الترجي أو هدفين ويصعد مباشرة لنصف نهائي دوري الأبطال. وبالفعل الأهلي نزل الشوط الأول وهو عنده دافع وحيد عشان يستثمر دفعه ده بالفوز على الترجي، وبالفعل الأهلي عمل 45 دقيقة، مفيش أجمل ولا أروع من كده عشان ربنا يكافئ الأهلي في الدقيقة 10 عن طريق تريزيجيه من عرضية ديانج. بعد الهدف سيل من التسديدات لتريزيجيه، وكلها يتصدى لها الحارس المرمى، لينتهي الشوط الأول 1-0 للأهلي. يقوم يبدأ الشوط الثاني. تعال بقى هنا وصحصح معايا وسيب اللي في ايدك واعرف الأهلي انهزم ليه. الأهلي انهزم لأن مدرب الترجي مدرب قاعد فايق ومركز، قاعد قاري لعيبة النادي الأهلي. نزل المدرب وخلى فرقته تضغط من أول دقيقة في الشوط الثاني على لعيبة الأهلي. يحصل ايه بقى التيم الأهلي؟ حرموا من هجماته، حرموا من استحواذه، حرموا من امتلاكه للكورة، والتمريرات الخطيرة اللي كانت في عمق الملعب وعلى الجنبين الأهلي كان بيعملها، وكان حارم الترجي من الكورة طوال الشوط الأول. ده مش بس كده، ده كتر ضغط لعيبة الترجي على النادي الأهلي خلت لعيبة الأهلي ترتكب أخطاء كتيرة في نص ملعب الأهلي، وخصوصا على حدود ال18. عشان بن شرقي يغلط في الدقيقة 68، لاعب الترجي بياخدها على خط ال18 في دربكة من لاعيبة الأهلي والترجي، تسديدة على يمين مصطفى الشوبير بيحرز الترجي الهدف الأول في الدقيقة 68. المفروض والواقعي بقى اللي لاعيبة الترجي ترتد للخلف عشان تقابل الأهلي في نص ملعبها، عشان كده النتيجة ديت كفيلة تصعدها لدور نصف النهائي. ما حصلش. مدرب الترجي استثمر حالة الفوقان بتاعت لاعيبته وحالة الغفلة وعدم التركيز والتخبط بتاعت لاعيبة النادي الأهلي، وضربهم على دماغهم أكتر وضغط عليهم أكتر طوال الشوط الثاني، وضغط عليهم بطول الملعب. عشان برضو بخطأ من مدافعين الأهلي يرتكب هادي رياض خطأ في منطقة الجزاء عشان الحكم يحتسبه ضرب الجزاء في الدقيقة 78 ليحرز الترجي الهدف الثاني، لتصبح النتيجة 2-1. النتيجة 2-1. الأهلي كده عاوز 3 أهداف عشان يفوز بالمباراة. رغم التغييرات تغييرات الأهلي ما أثمرتش من حاجة غير ركنية. مروان عثمان جابها جون عشان تبقى النتيجة 2-2 والدقيقة 83. الدقيقة 83 الأهلي ما بيهاجمش. الأهلي ما بقاش عنده تيم في الوقت ده. لعيبة الأهلي وقفت تماما من بعد الجون التاني ما جه فيها. لعيبة الأهلي بتفقد الكورة في نص ملعبها، ولاعيبة الترجي بقى ضغطة على لعيبة النادي الأهلي. ضغط لاعيبة الترجي فقد لعيبة الأهلي دوافعها وتركيزها، وكشف اللياقة البدنية بتاعت لعيبة النادي الأهلي. لعيبة النادي الأهلي طوال الشوط الثاني ما هيش واقفة على رجليها. لاعيبة النادي الأهلي انهارت بدنيا تماما في الشوط الثاني، والمدرب بتاعنا واقف يتفرج على لعيبته وهي بتنهار.
على بن شرقي وعلى زيزو وعلى تريزيجيه وما بيغيرهمش، عشان الترجي التونسي يحرز الهدف الثالث ويطلق رصاصة الرحمة على لاعيبة النادي الأهلي في الدقيقة 93 لتنتهي المباراة 3-2، ويصعد نادي الترجي لنصف نهائي دوري أبطال إفريقيا وسط حسرة من لاعيبة الأهلي اللي مش قادرة تقف على رجليها، اللي مش مركزة، اللي مضروبة على دماغها، اللي في حاجة غريبة في النادي الأهلي محدش عارف هي إيه. لعيبة الأهلي يا جماعة فقدت لياقتها البدنية، وفقدت روحها القتالية، وفقدت الشغف للكورة، وفقدت الإصرار والعزيمة، وفقدت دوافع الفوز. لعيبة النادي الأهلي ما بقاش عندها رغبة مش في الفوز بس، في لعب كرة القدم. أنا عاوزك تتفرج على إمام عاشور النهاردة. إمام عاشور النهاردة والماتش اللي فات وماتشات الدوري الأخيرة مفيش أي مجهود بيعمله، مفيش أي باص بيودي بيه لعيب للجون. فين إمام عاشور؟ إمام عاشور النهاردة جات له كرة في ال 18 رد من الجون، لعبها فيرست تايم من الوضع طائرا، لو كان في قمة تركيزه وكفى بس مشط رجله اللي تحت شوية، الكرة دي كانت دخل الجون وبقى الأهلي 2-0 وكان خلص على المباراة. ولكن للأسف مش إمام لوحده، زيزو، بن شرقي، مفيش يا جماعة، مفيش حد عنده رغبة للعب كرة القدم، مفيش حد عنده رغبة في الفوز. لاعبتنا عبارة عن تماثيل بتتحرك في الملعب. ايه اللي حصل للنادي الاهلي؟ المدرب كان بادئ اول ما مسك النادي الاهلي كان بادئ كويس، والنادي الاهلي كان بيأدي اداء كويس خالص. هل العيب من المدرب او العيب من اللعيبه او العيب من اوضه اللبس؟ مش عارف. مصطفى شوبير النهارده في اسوأ حالاته. مصطفى شوبير النهارده مش مركز. احنا كنا بنتريق على الشناوي، ما هو مصطفى شوبير بقى زي الشناوي بالظبط. ياسر ابراهيم بقى له ماتشين مش مركز، هادي رياض مش مركز، محمد هاني زي الزفت، يوسف بالعمري مش ده المستوى اللي بدأ بيه مع النادي الاهلي. اليو ديانج حلو، انت بتطلعه ليه؟ ده اليو ديانج كان احسن لاعب في الاهلي في الشوط الاول. مش عارف، لخبطه غريبه، ولكن رب ضارة نافعة. يا رب بقى تبقى نقطة ومن أول السطر، المدرب يمشي، اللاعيبة تمشي. المهم لازم يحصل ثورة في النادي الأهلي وتغيير، عشان أنا شايف برضو اللي الدوري إحنا مش هنكمل فيه، وممكن كمان المركز الثالث ما نوصلوش، وممكن دوري الأبطال السنة الجاية ما نشاركش فيه. ولكن يعني لابد من التغيير النهاردة عشان الفرقة تفوق، ونشوف ايه اللي هيحصل بعد كده. زي ما عودتكم في اخر كل حلقة اللي احنا بنقيم اداء لعيبة النادي الاهلي. مصطفى شوبير 2، محمد هاني 1، بالعمري 3، ياسر ابراهيم 2، هادي رياض 1، مروان عطية 4، اليو ديانج 6، امام عاشور 2، بن شرقي 1، تريزيجيه 4، زيزو 2، اوتاكا 5، كاموتش 0، حسين الشحات 1، يسترب 0. شكرا لكم وإلى اللقاء، ودمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.